السلام عليكم ورحمة الله المتابعين الأوفياء، عيد مبارك سعيد علينا وعليكم بالصحة والسلامة على جميع المسلمين والمسلمات. متابعي قناة أبو بدر موكادور. إخوان، اليوم الإخوان عيد، يعني عيد الفرحة وعيد صلة الرحم، الناس يمشيو عند الأحباب الأصدقاء وصلوا الرحم الإخوان. وهاد الأيام هادي الخوت راكم الناس كلهم عارفين بأنه راه جالسين، الناس ما خدامينش. يعني هنا الاخوان فين خص الانسان يستغل هذه الفرصة ويمشي يصل الرحم مع الحباب ومع الخوت ومع الاصدقاء. علاش لا؟ بنادم يمشي يطلع عروبيه يسافر، الا بغى يسافر يمشي، لانه العطلة راه واقيلا فيها 3 ايام. الخوت انا اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو هذا، ديروا لنا abonner الاخوان، تعاونوا معنا، ديروا لنا abonner وبارطاجيو لنا الفيديوهات الخوت. حنا راه يلاه بدينا معكم، ان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات زوينين، غادي يكونوا فيديوهات زوينين ان شاء الله. وحنا باقيين مازال تنشوفوا اش من فيديوهات باقيين بغيتو مازال. الا كانوا تعجبكم الفيديوهات ديال البحر غادي نبداو ندير لكم غير الفيديوهات ديال البحر. ما كاينش اللي تيصور معايا بزاف، اللي تيشد ليا التليفون ملي كنت خدام. ما غنبدا ندير لكم فلوغات زويونين. والحمد لله دابا راه بدينا تنعرفوكم اش تتبغوا. حنا دابا غادي نخدموا على الفيديوهات ان شاء الله اللي زويونين الخوت. حين تنطلبوا منكم هو ال partage والمتابعة الخوت. بغينا هاد القناة ان شاء الله تطلع، بغيناها تكون حتى هي بحالها بحال جميع القنوات ديال اليوتيوب اللي عند الناس. وحنا راه دائما هادشي تنحسبوه غير بداية، حيت يلاه بدينا ما باطيش الحال. وغادي نبداو ندير لكم فيديوهات زوينين ان شاء الله. نتوما عاونونا غير بال partage الخوت، partage الاخوان، الله يجازيكم بخير. واللي ما ديرش متابعه وتطلعوا ليه الفيديوهات ديالنا يدير متابعه. الا كانوا الفيديوهات ديال الحوت زوينين غادي نبداو ندير لكم الفيديوهات ديال الحوت. اي حاجة يعني اللي غادي تعجبكم الاخوان حنا غادي نخدموا عليها يعني نصوروها لكم. حنا المطلوب منا غادي نديروه، وانتم المطلوب منكم هو partage، ديروا لنا like. راه نتوما هما المساند الرسمي ديالنا الاخوان، المساند الرسمي هو نتوما دابا راه هما القناة، وحنا راه دابا عائلة وحده الاخوان. تحياتي للجميع، عواشر مباركة. ما تنساوش ديروا abonner الاخوان، ما تنساوش ديروا abonner، وما تنساوش اللايكات وال partage. علاش لا نوصلوا حتى حنا واحد 20,000 ولا 30 ولا 30,000 متابع. نستاهلوها الخوت، نستاهلوها عندكم، نستاهلوا عندكم كل خير. تحياتي للجميع، عواشر مباركة الخوت.